السلام عليكم. هنتكلم على الاكسس بروبرتيز والاكتيفيتي كوفيشنت. احنا شفنا قبل كده لما اتكلمنا على الريزيدوال بروبرتي والفيوجاستي كوفيشنت ازاي اقدر احسبهم بسهوله من experimental PVT behavior. experimental PVT data اقدر اعمل التكامل بتاع Z minus 1 dP على P واجيب بسهوله الفيوجاستي كوفيشنت وال residual properties. وبعدين احنا اتكلمنا قلنا ان في بيزس جديده، موديل جديد للميكشر خصوصا في الليكويدز اسمه اكسس، اسمه ايديال سوليوشنز. الاكسس بروبرتيز هي بتكافئ الريزيدوال بروبرتيز اللي هي الفرق ما بين الريل بروبرتي بتاع الميكشر والبروبرتي بتاعه الايديال سوليوشن. فهي تعريفها بنكتب ام اي اي بروبرتي انثروبي انتروبي جيبز اكسس بتساوي الام ماينس الام بتاع الايديال سوليوشن زي ما عملنا للريزيدوال. بس الريزيدوال احنا كنا بنتكلم على بيور كومبوننت او على ميكشر، تنفع الاثنين، لكن الاكسس بس للميكشرز. مفيش حاجه اسمها اكسس للبيور كومبوننت لان هي اساسا البيز بتاعها هو السوليوشن ايديال سوليوشن. طيب فده ممكن نطبقه على كل البروبرتيز. جيبز اكسس بتساوي جيبز ماينس جيبز ايديال سوليوشن والاس والانثروبي وال اي حاجه والفوليوم. فممكن بشكل عام الام اكسس بتساوي ام ماينس ام ايديال سوليوشن زي كده. انما ممكن اخليها للبارشل مولر برضه. فالبارشل مولر هتبقى نفس العلاقه بالظبط. والفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاع الميكشر ممكن اطبقها على الاكسس. لو تفتكروا الفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاعت الميكسر كان دي جي على ار تي. الفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاع الميكشر ممكن اطبقها على الاكسس بروبرتي فاخلي كل حاجه فيها اكسس. ف احنا قلنا ان احنا ممكن نخلي كل حاجه ريزيدوال، ممكن نخلي كل حاجه بارشل مولر. كل الايكويشنز اللي عندنا اللي اثبتناها على البروبرتيز العاديه ممكن نفس الايكويشنز نثبتها للاكسس والريزيدوال وكده ما دام هي لينير، وكل طبعا الايكويشنز دي بتبقى لينير. طيب هنعمل دلوقتي جدول نبين الفرق ما بين البروبرتي العاديه والريزيدوال بروبرتي والاكسس بروبرتي. فالجدول ده بيبين البروبرتيز وازاي هم اقدر اجيبهم. اي بروبرتي ام اقدر اجيبها لو انا عارف جي، او ام ريزيدوال اقدر اجيبها لو انا عارف جي ريزيدوال، او ام اكسس اقدر اجيبها لو انا عارف جي اكسس. خلينا نبص واحده واحده. لو انا بتكلم على الانتروبي، الانتروبي من الفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاع جيبس هي تفاضل جيبس على بالنسبه للتمبريتشر بالنيجاتيف ساين لما ثبت البريشر والكونسنتريشن. طيب والفوليوم من نفس العلاقه بقول انها تفاضل الجيبس بالنسبه للبريشر. كويس قوي. الانثروبي ممكن اجيبها من الديفينيشن بتاع الجيبس. ف جي بلس تي اس، الاس اهي يبقى جي ماينس تي في الدي جي باي دي تي ات كونستانت بي، او ممكن اجيبها من فاندمنتال بروبرتي ريليشن اللي انا عملتها جي على ار تي وتبقى ماينس ار تي سكويرد في تفاضل جي على ار تي بالنسبه للتمبريتشر. وبعدين السي بي، السي بي احنا عارفين من الديفينيشن بتاعتها انها تفاضل الانثروبي بالنسبه للتمبريتشر at constant pressure. دي انا ممكن اجيبها من المعادله الثانيه هنا، افاضلها دي هنا الانثروبي، افاضلها بالنسبه للتمبريتشر، افاضل دي بالنسبه للتمبريتشر. هيحصل ايه؟ هيبقى في الترم الاولاني فيها دي جي باي دي تي، وهنا في اثنين مضروبين في بعض. الاولى في تفاضل الثانيه اللي هي دي سكوير جي باي دي تي، والثانيه اللي هي دي جي باي دي تي في تفاضل التمبريتشر بواحد، فدي هتروح مع دي هيبقى فاضل ماينس تي في دي سكوير جي باي دي تي سكوير. نفس الكلام ده ممكن اطبقه بالظبط على الريزيدوال بروبرتيز. لو عارف الجي ريزيدوال اجيب الاس ريزيدوال من نفس العلاقه، بس بتبقى جي ريزيدوال بدل جي، وفي ريزيدوال بتبقى جي ريزيدوال بدل جي، وهنا نفس الكلام، وهنا برضو نفس الكلام. نفس الكلام ده كله ممكن اعمله على الاكسس. انا هسيبكم دي تعملوها او تبصوا عليها في الكتاب. كل حاجه هتبقى الاس اكسس هتساوي ماينس تفاضل الجي اكسس على بالنسبه للتمبريتشر ات كونستانت بي يو اكس، وهكذا. الباقي كله نفس الكلام.
فهي وان كنا احنا بناخد حاجات جديده انما هي نفس البرنسبلز اللي بنطبقها. فلما نقول ان احنا خدنا حاجه جديده اسمها اكسس، هي مش جديده، هي بس التعريف ان هي الفرق ما بين الريل سوليوشن بروبرتيز والايدل سوليوشن بروبرتيز، لكن بالنسبه للمعادلات وكده هي نفس الكلام اللي كنا تعاملنا قبل كده. خلينا نشوف بقى الاكسس بروبرتي دي وعلاقتها بالاكتيفيتي كوفيشنت. احنا كنا قلنا قبل كده ان البارشل مولر جيبس بيساوي جاما بلس ار تي لان الفيوجاسيتي اوف كومبوننت اي في الميكشر. ده كان التعريف بتاع الفيوجاسيتي بتاع كومبوننت اي في الميكشر. وبرضه قلنا ان احنا لو هنتكلم على الايدل سوليوشن عايز اجيب البارشل مولر جيبس هنساوي جاما بلس ار تي لان اكس اي في اف اي، ودي اللي طلعنا منها لويس راندل رول. بس انا مش هساويهم ببعض المره دي، هقول الفرق ما بين الحقيقي من الايديال. الفرق ما بينهم اللي هو زي ما قلنا اسمه اكسس. هطرح دي من دي هيبقى ار تي لن اف اي هات على اكس اي في اف اي. دي اسمها partial molar جيبس اكسس. وده هاجي اسميه حاجه جديده. الريشيو دي هسميها اكتيفيتي كوفيشنت جاما، وهيبقى جاما اي الديفينيشن بتاعها انها بتساوي فيوجاسيتي اي في الميكشر على اكس اي في الفيوجاسيتي اي لو هي بيور. طيب لو تفتكروا احنا عندنا ايديال سوليوشن كنا بنقول ان دي بتساوي دي الايديال سوليوشن. فبالنسبه للايديال سوليوشن الجاما اي بتساوي 1 لان ده لويس راندل رول. طيب اذا كنت انا جبت دلوقتي الجي اي اكسس على ار تي هتساوي لن جاما اي من المعادله دي. طيب ممكن اخد دي وابص على الفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاع الميكشر. خلينا نكتبها. طيب هي دي الفاندمنتال بروبرتي ريليشن بتاع الميكشر، بس انا حطيت اكسس في كل الترمات. الترم الاخراني خالص ده هو ده هو اللن جاما اي. فاللين جاما اي ممكن احطها هنا، ويبقى اذا اللين جاما اي دي بتمثل partial molar property بالنسبه لجي اكسس على ار تي. ليه؟ لان انا لو فضلت دي ان جي اكسس على ار تي بالنسبه لان اي وهثبت البي والتي وان جي، فده التعريف بتاع البارشل مولر بروبرتي. البروبرتي اللي هي ام كبيره هنا هي جي اكسس على ار تي. هنا بالنسبه للمعادله دي هتبقى بتساوي اللين جاما اي. فاللين جاما اي دي هي عباره عن بارشل مولر بروبرتي، واقدر اطبق عليها حاجات البارشل مولر بروبرتي زي summability ريليشن مثلا. فاقول ان الام الكبيره اللي هي هتبقى جي اي على ار تي بتساوي السميشن بتاع اكس اي في لين جاما اي، واقدر اطبق عليها جيبس دوهم. فاقول ان السميشن بتاع اكس اي في دي لين جاما اي بتساوي 0 at constant temperature و pressure. فاللين جاما اي دي تعتبر partial molar property زي ما كانت اللين بتاع الفيوجاسيتي كوفيشنت في الميكشر دي كانت partial molar property بتاع جي ريزيدوال على ار تي. دي كانت قبل كده عملناها المره اللي فاتت. طيب اخر حاجه هنعملها نجيب الفي اكسس والاتش اكسس هما عباره عن تفاضل جيبس بالنسبه للبي وتفاضل جيبس بالنسبه للتمبرتشر. فلو عملنا كده بسرعه، فزي ما عملنا دي ان احنا فضلنا الجي اكسس على ار تي بالنسبه للان اي، هعمل هنا هفضل الجي اكسس على ار تي بالنسبه للبريشر. طبعا هنا في ان المفروض. فلو فضلتها بالنسبه للبريشر هتديني تديني في اكسس على ار تي. بس كنت انا اعملها ات كونستنت ان، فالان هتروح مع الان اللي هنا. والانثالبي اكسس نفس الكلام، وانا عندي ماينس تي هتيجي الناحيه دي، وهو تفاضل الجي اكسس على ار تي بالنسبه للتمبرتشر تديني ال اكسس انسر زي ما عملنا هنا. بس انا ممكن اعمل حاجه جديده بقى دلوقتي. ممكن دي اخدها كانالوجي للبارشل مولر، فنفس المعادله دي اكتبها بالنسبه للبارشل مولر. فاكتب في بارشل مولر اكسس على ار تي هتساوي تفاضل الجي بارشل مولر اكسس على ار تي بالنسبه للبريشر.
at constant temperature وكومبوزيشن. الجي بارشل مولر اكسس على الار تي هي اللين جاما. فاذا دي بتساوي تفاضل لين جاما بالنسبه للبريشر at constant تي واكس. ونفس الكلام الانثالبي اكسس بارشل مولر على ار تي بيساوي تفاضل اللين جاما اي بالنسبه للتمبريتشر at constant بي واكس. دول معادلتين جداد انا خدتهم استخدم معرفتي باللين جاما عشان نجيب الاكسس انثالبي والاكسس فوليوم. شكرا.